السلام عليكم. يراجعنا في بعض الأحيان مرضى بنوبات حادة مؤلمة في بعض مناطق الوجه. يعتقد المريض أنها لها علاقة في الأسنان، وعند الفحص لا نجد الحقيقة سبب سني واضح للمشكلة. يكون سبب ذلك ما يدعى بالعصاب مثلث التوائم أو التريجيمينال نورالجيا. حضرت اليوم إن شاء الله رح نحكي عن هاي الحالة الألمية المبرحة، وأيضا نحكي عن كيفية التعامل معها كأطباء أسنان، خصوصا من ناحية تشخيصها وعلاجها. خلونا نبدأ. في البداية أود الإشارة لوسائل التواصل الاجتماعي. بيسعدني تلقي أي اقتراح من قبلكم، بيسعدني متابعتكم وتفاعلكم. أيضا بدي أذكركم باللايك، بالاشتراك، بالمشاركة، بالتعليق لإتاحة الفرصة للقناة للانتشار. أيضا بدي أشير إلى أنه صار متوفر الآن الانتساب إلى القناة، الانضمام اللي بيتيح الحقيقة عبر عدة مستويات مجموعة من المزايا ممكن الاطلاع عليها. فيما يخص محاضرة اليوم، إن شاء الله نتكلم عن حالة مرضية قد نصادفها في عيادة الأسنان. هي حالة إصابة بمثلث التوائم أو ما يدعى الترايجيمينال نورالجيا، والحقيقة هي حالة تتصف بحدوث نوبات ألمية برحة على مسار تفرعات العصب الخامس، وهي مجهولة السبب في معظم الحالات. يكون الحقيقة الألم يشبه نوبات الكهرباء، يشبه صعقات الكهرباء، وقد يكون تشنجي. يأتي بشكل هجمات قد تستمر عدة ثواني، تكون حادة ومؤلمة، وقد تستمر عدة دقائق، وتدعى أيضا بالعرة المؤلمة. هي الحقيقة تسمية التريجيمينال نورالجيا أطلقها الجراح نيكولاس في القرن التاسع عشر. المرض نادر، ولكن ممكن نشوفه في عيادة الأسنان، ويكون أكثر ندرة قبل عمر 50، وإن كان من الممكن أن يحدث. نسبة الإصابة تقريبا من كل 5 أشخاص يكون هناك 3 إناث وذكرين. العصاب بتوصيفه قد يكون حقيقي، وهون نحن بنحكي عن عصاب نموذجي أو لا نموذجي، ورح نحكي مع تقدم المحاضرة. وقد يكون عرضيا، بمعنى أنه ليس مرضي، وبالتالي هو يأتي مرة ولا يعود. قد يكون طبعا هو مجرد عرض تابع لمرض مثل الأورام الخبيثة الموضعية والمعالجة المطبقة على منطقة العصب، ردود العصبية والأورام العصبية وغيرها. النوبة نفسها بتكون مفاجئة، تكون يونيليترال، تكون سيفير برايف، وقد الألم ناكس في معظم الحالات، ويتبع توزع واحد أو أكثر من فروع العصب القحفي الخامس. السبب الرئيسي هو حصول تأذي على مستوى العصب الخامس، يقود إلى حصول ديميلينيشن للعصب، وفيما بعد يؤدي لحدوث هذا الألم الحاد والشوكي، وبيتسبب بما يدعى بالنورالجيا. طبعا نحن مثل ما قلنا السبب مجهول في معظم الحالات. قد يكون السبب مثل ما قلنا هو تأذي على مستوى العصب، يؤدي لحصول ديميلينيشن، وأيضا تصلب الويحي. ممكن يحصل البيتروس ريتش كومبريشن أيضا بعد بعد الردود اللي ممكن تؤدي لتأذي العصب، وأيضا بعد حالات الأورام الانتراكرانيال تيومورز، وحالات أيضا الاضطرابات على مستوى الوعائية داخل القحفية. وأخيرا ممكن أيضا بعض الأحيان الإصابات الفيروسية ممكن تؤدي. بالمجمل ممكن نقول أنه قد يكون تأذي عصبي بشكل مباشر من خلال التأذي، أو من خلال التغيرات التنكسية الحاصلة، أو أنه يكون إصابة من منشأ وعائي. والحقيقة هذا بيكون بمعظم الحالات مع وجود شريان أو وريد غير طبيعي خلف عقدة جاسر. وقد يكون للوراثة دور في بعض الحالات، وجد في بعض الأحيان أنه الوراثة تلعب دور. إذا بدنا نحكي عن الفيزيولوجيا المرضية، نحن الأهم نعرف هو طبعا هي عقدة جاسر، ومنها تنشأ الأعصاب القحفية، ومنها العصب الخامس، العصب مثلث التوائم، واللي هو الحقيقة بيتفرع ل3 فروع، وهذا بيفسر التسمية. درسنا معظمنا من خلال الاناتومي، من خلال التشريح هي الأفكار. عندنا العصب العيني، وعندنا العصب الفكي العلوي، والعصب الفكي السفلي. بالنسبة للعيني والفك العلوي هم عصبان حسيان، أما العصب الفكي السفلي فهو عصب مختلط حسي وحركي، وأيضا هي الأمور نعرفها، يفترض نعرفها كأطباء أسنان. الإصابة غالبا بتكون إما في العصب الفكي العلوي أو بالعصب الفكي السفلي، وتتبع نوبات الألم فروع المثلث التوائم. طبيعة الحال العصب العيني بيعصب
العين بيعصب منطقة الجبهة والأنف. العصب الفكي العلوي بيعصب الأسنان العلوية، اللثة العلوية، الشفة العلوية، وأيضا قد بيعطي تعصيب للجفن السفلي. أما العصب الفك السفلي فبيعصب الأسنان السفلية واللثة والشفة السفلية والفك السفلي. طبعا الإصابة هاي أو هاي التفرعات بتفسر مناطق الألم اللي ممكن نحن يشكو منها المريض، واللي بتدل على تأذي برانش أو أكثر من فروع العصب القحفي الخامس مثلث التوائم. بالنسبة لأنواع تريجيمينال نورالجيا أو عصاب مثلث التوائم، في عنا المظهر النموذجي التيبيكال والغير نموذجي الاتيبيكال. بالنسبة للمظهر النموذجي بنشوف أنه بهي الحالات المريض بيشتكي من حلقات ألم حادة ومركزة ومنتشرة، وبيشعر أيضا بإحساس حارق burning sensation على كامل منطقة الوجه. ممكن الحقيقة أنه يحصل فترات يخلو فيها من الألم تماما وتستمر لحدود الساعتين. أما المظهر الغير نموذجي فبنشوف أنه بيكون الألم أقل ولكن امتداده بيكون أكثر، والألم بيكون ثابت وإحساس الحرقة ثابت، ما بيحصل فترات البين فري انترفالز، وبتكون عادة الأعراض قابلة للسيطرة. طبعا التيبيكال ترايجيمينال نورالجيا هي بمعظم حالاتها مجهولة السبب، وتقريبا كل الحالات المصاحبة عادة بنشوف فيها انضغاط على مستوى الأوعية الدموية، واللي بتكون بجانب الجذور العصبية للمثلث التوائم. طبعا ما بنشوف تأذي يعني مباشر على مستوى الجذور العصبية، لكن repeated البالسيشن اللي بتحصل تؤدي لتغيرات على مستوى وظيفة العصب مع الوقت، وبتعطي هي الإشارات غير الطبيعية اللي حكينا عنها. أهم ما يميز التيبيكال نورالجيا هو الألم الحارق المخرش الشديد الثابت وحاد الجانب. طبعا عندنا أنواع كتير، عندنا أنواع تكون لها علاقة بالمالتيبل سكلروسيس يلي حكيت عنه تقريبا في المحاضرات السابقة. قد يكون ثانوي لوجود ورم أو آفة تضغط على الجذور العصبية وتسبب أيضا في هذه الحالة رح نشوف مع المريض بيشتكي من تنميل وضعف في عملية المضغ. نلاحظ أيضا حالات تدعى بالبري تريجيمينال نورالجيا، وهون ممكن تستمر أيام إلى سنوات قبل أن تحدث الألم العصابي المميز أو النموذجي. بالنسبة للتشخيص حنشوف أنه تشخيص التيبيكال ديسيز اوف نورالجيا بيكون عن طريق الهيستوري، عن طريق السي تي سكان والام ار اي. بدنا نميز طبعا من خلال التشخيص بعض الامراض الديفرنشال دياجنوزز، المايجرين والالتهاب الجيبي، التهاب الجيوب الفكيه، والالم السني ايضا. وهذا السبب اني انا حبيت احكي عن النورالجيا في ما يخص الميديكالي كومبرومايز بيشنت بهي السلسله، لانه ممكن يراجع المريض بالم يشك بأنه له علاقة بالأسنان. وأيضا قد يكون من المهم أنه نحن نعمل differential diagnosis مع البوست هيربيتيك نورالجيا ممكن يحصل، وأيضا الأورام الأنف والبلعوم، الأذيات على مستوى العمود الفقري. طبعا لما نحن نحكي عن التشخيص بدنا نقول أنه على مستوى الهيستوري بيشتكي المريض عادة بيقول لنا أنه عنده ألم زي الكهرباء، صاعق حاد بيشبه ضربة سكين أو صعقة كهربائية، وأنه هي النوبة بتكون متقطعة مبرحة تستمر من ثواني مثل ما قلنا لعدة دقائق، وبتكون انتشارها على مناطق انتشار العصب اللي يفترض احنا كدينتست نكون عارفينها، وما بتترافق مع إصابة حسية أو حركية في تلك المنطقة. طبعا قد يحدث تقلص عضلي عصبي لا إرادي في الحالات المتقدمة، وممكن المريض أحيانا يشتكي من حس حكة أو حرقة لفترة طويلة من دون ما يشتكي ألم بشكل مباشر. هذا حكينا من خلال البري ترايجيمينال نورالجيا. ممكن أيضا الألم يمتد للعنق فروة الرأس، بس بيكون ليس بالحدة اللي بيكون على مسار تفرعات العصب نفسه. الحقيقة على المستوى المخبري ما في مثل ما قلنا اختبار مشخص بوضوح. ممكن نحن نعتمد على القصصية والتعاضد مع التشخيص بالام ار اي. التشخيص بالحالات التيبيكال نورالجيا بيكون سهل، أسهل نوعا ما. ام ار اي بتوريني مكان ضغط الوريد أو الشريان على العصب. ممكن أيضا السي تي سكان يفيد لما بيكون عندي حالات عصاب غير نموذجية اتيبيكال نورالجيا، أو إنه مثلا بيكون النورالجيا عم تحصل عند صغار السن، فقد نشك إنه يكون في عندي ورم أو أعراض لمرض آخر. وأيضا السي تي سكان بتكون مفيدة لما الحالة ما تتحسن على الأدوية. بالنسبة للمعالجة، وأنا الحقيقة ذكرتها لأنه جزء منها ينبغي أن يطلع عليه طبيب الأسنان، باعتبار أنه إذا كان طبيب الأسنان قادر وعنده المعرفة اللازمة ممكن أنه يعالج، يشخص الحالة ويعالجها. المريض قد يراجع الطبيب الأسنان لشكوى خدر أو ألم،
وهون طبيب الأسنان على الأقل لازم يكون عنده المعرفة والقدرة على تشخيص المرض. أما المعالجة فممكن يوجهه للطبيب المختص، وممكن أنه يقوم بالمعالجة في حالات أو في على المستويات الأولى الفيرست لاين ثيرابي. طبعا الألم العصابي بدنا نلاحظ أنه المريض ما بيتحسن باستعمال المسكنات المعروفة، لذلك نعمد لخطوط أخرى في المعالجة. المعالجة تأخذ عدة خطوط مثل ما قلنا. الفيرست لاين هو انه نحن بنستخدم اشهر الادويه اللي بنستخدمها بالمعالجه هو التكريتول او الكربامازيبين. بنعطي في البدايه جرعات صغيره، بنتدرج، بنبدا ب 200 نص حبه صباحا ونص حبه مساء 200 ملي جرام. بنرفع الجرعه بعد يوم الى 400، بتصير 200 صباحا 200 مساء، وبنزيد ملي جرام تدريجيا بنفس الوتيره لحتى نوصل أقصى جرعة لل 1200 ملي جرام. طبعا نحن الزيادة نتحكم فيها حسب التحكم بالأعراض. ممكن المريض بعد بدءه بالعلاج يعاني بعض السايد افكتس لهذا الدواء، مثل حصول دوخة، مثل اضطرابات رؤية. بشكل عام ننتبه مع هؤلاء المرضى من يكون في يتناول مثبطات الماء أو السيميتيدين. الدواء هذا إذا كان المريض عم يتناول الفينوباربيتال فبيتعارض معه، بيؤدي لتخفيضه، فبننتبه لأنه هذا بيؤدي لتنشيط النوبات عند المريض الصرعي. الفعالية الدواء بتتضاءل مع تقدم الإصابة، وعادة نحن بنعطيه لمدة شهر، وفي حالة تحسن ممكن نحن نعطي الدواء باستمرار لمنع النكس، ومنخفض الجرعة تدريجيا إلى أنه نوقفها. ممكن نحن لتعزيز المفعول أنه نشاركها مع مضادات الهستامين. ممكن نستخدم المعالجة بالتخدير في بعض الأحيان، لأنه الألم الحقيقة لو ما تحسن فممكن الحقيقة يكون غير محتمل بالنسبة للمريض. ممكن أيضا نعطي المرخيات العضلية مثل الباكلوفين 5 ملغ 3 مرات في اليوم. ممكن نزيدها كل 3 أيام، نزود إلى 10 وبعدين 15 ولا20، تستمر هيك الزيادة لحتى نوصل ل 80 ملغ. بنفس الطريقة كل 3 أيام نزود 10 ملغ لحتى نحاول نسيطر على الأعراض. الزيادة هي في الجرعات تحكمها تحسن المريض. ممكن أيضا ينعطى الأوكسا كاربازيبين، كمان نفس الطريقة بنعطي 600 ملغ يوميا، بنقسم الجرعة صباح مساء، وبنوصل لأقصى جرعة بحدود 1800. كلها هي عبارة عن مضادات اختلاج، وتعتبر فيرست لاين ثيرابي للنورالجيا. السكند لاين ثيرابي هو اللاموتريجين، اللي هي أيضا مضادات اختلاج بيعرفوا أطباء العصبية من خلال معالجات بعض أنواع الصرع. وممكن مثل ما قلنا الباكلوفين ينعطى لتعزيز أو لحتى يعمل لي نوع من الجابا أجونيست، بيعطيني فعل مرخي عضلي بيكون محبذ. وطبعا مثل ما شايفين مجموعة من السايد افكت. ننتبه للتوكسيسيتي اللي بتتظاهر بمجموعة من الأعراض. نحن المهم أنه نتقيد بالجرعات يلي ذكرتها. طبعا مما يمكن أيضا استخدامه في معالجة النورالجيا هو المعالجة الفيزيائية. ممكن نطبق الحرارة باستعمال أشعة قصيرة الموجات مثل الألترافيوليت، مثل الإنفراريد، خصوصا إذا كان في عندي التهاب عصبي. ممكن أيضا استخدام الحرارة الرطبة واستخدام مثل الكمادات الرطبة الساخنة. السكند لاين أيضا عندنا البيموزايد. في حال أنه المريض لا يزال يعاني من الأعراض فممكن نحن نعمد للجراحة، يتم تنبيه عقدة جاسر بإدخال إبرة داخل الجمجمة أو باستخدام المسبار التبريدي. مجموعة من التقنيات، البالون كومبريشن، الجاما نايف، راديو سيرجري، المايكرو فاسكولار ديكومبريشن، مجموعة من التقنيات الجراحية. هون طبعا بيكون دور الجراح العصبي في التعامل مع الحالة. في طبعا هناك بعض الأدوية البديلة في حال حصول سايد افكت مع الخط الفيرست لاين والسكند لاين. الأدوية يعني ممكن نحن نستخدم البريغابالين 150 ل 600 ملغ على اليوم. ممكن نستخدم الجابابنتين 900 ل 3600 ملغ في اليوم. طبعا الجابابنتين ممكن يترافق بنفس السايد افكت اللي شفناها مع التكريتول. هناك طبعا بعض التقارير عن تأثير الأكسيكودون والمورفين في تقليل أيضا الألم، لكن طبعا هي أدوية تسبب الاعتياد والإدمان، وبالتالي لا ينبغي لنا كأطباء أسنان أنه نعمد لوصفها. بهذا الشكل تنتهي محاضرة اليوم. أتمنى أن المحاضرة كانت مفيدة. نلتقي إن شاء الله على خير في المحاضرة القادمة. نحكي عن شلل بالحالة، أيضا ممكن أنه يراجع المريض طبيب الأسنان لاعتقاده بأنه المشكلة سنية، فنتعرف عليها وكيفية تدبيرها. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.